صباح الفل. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. إيه، كتير بيكلموني يقولوا عايزين نبدا، بس احنا منتظرين وقت معين نبدا فيه، او منتظرين نجمع قرشين كويسين عشان نبدا في باقه كبيره، او منتظرين كل واحد اسباب مختلفه تختلف عن التاني. عايز اقول لك نصيحه: افضل وقت وانسب وقت تبدا فيه هو دلوقت. مهما كانت ظروفك ومهما كانت امكانياتك، احسن وقت هو دلوقت. ابدأ باللي تقدر عليه، حتى لو بأقل قيمة، أقل باقة خالص اللي هي ب 500 جنيه. ابدأ وسجل، يبقى أنت حجزت لك دور في منظومة دريم واي. هتقدر تستفاد من كل التسجيلات اللي بعدك، هتستفاد من كل واحد بيجي. أنت طلع لك سمع عندك في العمولة غير مباشرة، بمجرد ما فعلت الهيد استفدت فورا بالعمولة. يعني شفت أبسط من كده؟ النظام اللي احنا عاملينه في دريم واي يعني ما أتحداك إن كنت لقيته في أي مكان تاني. ففكر وادرس بسرعة الموضوع، خلي قرارك سريع، وفي نفس الوقت ابدأ باللي تقدر بيه، وابدأ بأكبر قيمة ممكنة معاك. بس مش معنى كده إنك تأجل قرارك. عايز أقولك إن اليوم إيه؟ الثانية بتفرق. واحد عن واحد دورك بإيد قبله، فأنت استفدت منه ومن اللي بعده كمان. ويعني أنت مش بتستفاد من الشخص بس، أنت بتستفاد من الشخص ومن كل الفريق اللي هو بيجيبه. شوف انت دايرة معارفك مثلا قد ايه تقدر منهم ان انت تسجل او تجيب منهم اعداد او تعرض عليهم البيزنس ويدخلوا معاك. تخيل انت كل الناس ديت واحد تاني استفاد منها، بقيت انت تحته، في حين ان هو ممكن يجي بكل فريقه بكل دنيته بقى مسجل تحتك. فالموضوع بجد ممتع جدا، والموضوع شيق، والموضوع محتاج جرأة في القرار وسرعة تنفيذ. فزي ما قلت لك ابدأ باللي تقدر عليه مهما كانت القيمة، حتى لو شايفها صغيرة ابدأ بيها، وبعد كده كبر الباقة زي ما تحب في أي وقت. يلا مستنيكم، الأرقام هتطلع قدامكم دلوقتي، كلموني في أي وقت أنا معاكم على طول. وما تنساش تشوف فيديو الشرح. سلام عليكم.